أهلا وسهلا ومرحبا بكم في الحلقة السادسة من برنامج جمرة. قبل ما نبدأ في موضوع حلقتنا أحب أشكر كل من سأل وأرسل واتصل، وأبشركم أني بخير ولله الحمد ومستمرين بإذن الله. في هذه الحلقة سأتطرق لملف مهم وحساس جدا بحثت فيه وكتبت عنه في عام 2016 عبر حسابي في تويتر، وهذا الملف مرتبط ارتباط وثيق بملفات أخرى سنتناولها لاحقا، أي أنها حلقة مليئة بمعلومات وأسماء سنتطرق لها في مواضيعنا المقبلة. لذا سامحوني راح أثقل عليكم شوي في هذه الحلقة، فأهلا ومرحبا بكم. محاولة اغتيال الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله. نبدأ في التذكير بهذه المؤامرة ومن ثم نذهب إلى تفاصيلها. يعود سبب محاولة الاغتيال إلى مشادة وقعت بين الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله والقذافي في القمة العربية عام 2003، وهو ما عقبه قيام القذافي بمطالبة جهاز استخباراته بتنفيذ عملية الاغتيال. نشوف الفيديو. إذا في تصحيح تفضل أقول يا أخي عبد الله. رد الرئيس كلامك مردود عليه. المملكة العربية السعودية واجهة. المملكة العربية السعودية مسلمة. المملكة العربية السعودية ليست عبيدة للاستعمار مثلك وغيرك. من جابك في الحكم انت؟ من جابك في الحكم؟ غير صحيح. من جابك؟ لكن لا تتكلم ولا تتورط بأشياء ما لك فيها لا حق ولا نصيب، والكل هو أمامك والقبر هو قدامك. تفاصيل محاولة الاغتيال. تآمر القذافي مع عبد الرحمن العمودي مستشار الرئيس الأمريكي الأسبق بيل كلينتون وسفير النوايا الحسنة من أجل تنفيذ عملية الاغتيال. ذهب العمودي إلى لندن واجتمع بالفقيه والمسعري وسلمهما حوالي $1,000,000 مقابل قيامهما بإيجاد أشخاص لتنفيذ الهجوم على سيارة الملك. عرف العمودي المسعري على رئيس جهاز المخابرات الليبي السابق موسى كوسا، والذي يعيش الآن في قطر، ليقدم الأسلحة للمسعري، وأكد له أن ولي العهد السعودي عبد الله بن عبد العزيز هو الهدف الأساسي. سافر العقيد محمد إسماعيل الضابط السابق في المخابرات الليبية إلى مكة المكرمة في نوفمبر 2003 لدفع $2,000,000 لمن اختيروا لتنفيذ المهمة، إلا أن السلطات السعودية ألقت القبض عليهم. أما إسماعيل فهرب إلى مصر، ثم تم توقيفه وترحيله إلى السعودية، حيث اعترف بدوره في مخطط الاغتيال. أما منفذو العملية فهم 8 سعوديين 4 ليبيين. تم القبض على المنفذين واعترفوا بأنهم أرادوا إطلاق صاروخ على موكب ولي العهد عام 2003. أصدر الملك عبد الله بن عبد العزيز بعد توليه الحكم مباشرة عفو عن الليبيين. ذلك العفو كان بمثابة مصافحة السلام من أجل ترميم العلاقات العربية. أما العقيد الليبي محمد إسماعيل الذي اعتقلته السلطات السعودية بعدما سلم مبلغ مالي للمنفذين، تم الإفراج عنه لاحقا بعفو ملكي. الآن يعيش في قطر. أما الآن سنسلط الضوء على عبد الرحمن العمودي مدير عملية الاغتيال، فقد ولد في أريتريا، تربى في اليمن، غادر إلى أمريكا عام 1979، حصل على الجنسية الأمريكية عام 1996. للعمودي صولات وجولات في المشهد السياسي الأمريكي، حيث عمل بمنصب مستشار للرئيس الأمريكي الأسبق بيل كلينتون، وأيضا مستشار للرئيس الأسبق جورج بوش، سفير أمريكا للنوايا الحسنة. لذا عبد الرحمن العمودي كان شخصية بارزة جدا. أسس عدة جمعيات إسلامية، قام بتأسيس منظمة لتزويد وزارة الدفاع برجال الدين والدعاة، وعادة ما يروج عن نفسه بأنه إسلامي معتدل. Hear that, Bill Clinton, we are all supporters of Hamas. Allahu Akbar. I wish they added that I'm also a supporter of Hezbollah. Anybody supports Hezbollah here? كيف تم القبض عليه؟ ذكرت الاندبندنت البريطانية بأن عملية القبض كانت في مطار هيثرو، وهذا غير صحيح، حيث عملية القبض كانت بمطار دالاس في أمريكا. ولكن أخبرت السلطات البريطانية نظيرتها الأمريكية بأنها وجدت مع العمودي مبلغ يفوق 300,000 جنيه استرليني في المطار،
وكان الخيار للعمودي إما أن يغادر بدون المبلغ أو ينتظر التحقيقات. طبعا طلب العمودي المغادرة على رحلته إلى واشنطن، وهناك تم التحقيق معه ولم يثبت عليه شيء في البداية، خصوصا بأن خروجه من أمريكا كان لمهمة عمل من الحكومة الأمريكية. المفاجأة كانت في طلب مسؤول التحقيق الأمريكي السوداني الأصل بتفتيشه، فوجد لديه جواز لبلده الأصلي وفيه تأشيرة دخول للأردن، قطر، اليمن، ليبيا مرتين. اعتقلته السلطات الأمريكية واعترف بالتالي. اجتماع مع القذافي مرتين، اجتماع مع معارضين سعوديين في لندن ونقل أموال لهم. اعترف بأنه كانت تربطه علاقة مع شخصيات كبيرة في القاعدة وتلقيه أموال طائلة. تمت محاكمته في ولاية فرجينيا وأمر القاضي بسجنه 23 سنة وسحب الجنسية الأمريكية منه. مصادرة $1.25 الأمريكي التي حصل عليها من الليبيين والتي تم تحويلها إلى إحدى البنوك السعودية ثم إلى مؤسسة أمريكية غير ربحية تابعة لعبد الله بن لادن ابن أخ أسامة بن لادن. كان مقربا من البيت الأبيض وصديق خاص للرئيس الأسبق بيل كلينتون وزوجته هيلاري كلينتون. وكما ذكرنا سابقا فإن العمودي كان يروج لنفسه بأنه يمثل المسلم المعتدل المحب لأمريكا. فالعمودي كان ذكي جدا يتعامل مع الجميع. وهنا على سبيل المثال فعلى الرغم من الدعم الكبير من هيلاري كلينتون له إلا أن له علاقة مع الجمهوريين وتبرع معهم في إنشاء معهد. وهذا الحكم النهائي على عبد الرحمن العمودي والذي لم يطلب استئناف في المحكمة بل اعتذر للسعودية واعتذر تحديدا للملك عبد الله. العمودي كان صديق كل الجماعات الإسلامية السياسية، حزب الله، الإخوان المسلمين، القاعدة، الجهاد الإسلامي، وهو مستشار لما يسمى بحركة الإصلاح في جزيرة العرب والتي كانت تتبع للمعارضين السعوديين الفقيه والمساري. واتهم العمودي أيضا بتلقيه أموال تبرعات وأيضا دعمه لأشخاص آخرين سواء في أمريكا أو خارجها، منهم عضو في الكونغرس الأمريكي يدعى نيك رحال. نبدأ في تفاصيل نيك رحال. نيك رحال هو أمريكي من أصول لبنانية، عضو في الحزب الديمقراطي، كان في مجلس النواب، عمل في الكونغرس من عام 1979 إلى عام 2015، صديق خاص للسفير القطري بواشنطن. اتهم بتلقيه مبلغا من العمودي وكان مؤيدا للرئيس الأمريكي باراك أوباما في حملته الرئاسية. وفي كتاب المافيا الإسلامية يتهم المؤلف نيك رحال بأنه كان داعما للإرهابيين في أمريكا من خلال قطر، وتمتلك عائلته مجموعة من المحطات الإذاعية في الولايات المتحدة كانت ولا زالت تعتمد عليها معظم وسائل الإعلام في الشرق الأوسط فيما يخص الأخبار المتعلقة بأمريكا. وأيضا لدى عائلة رحال منظمة تعمل بالشراكة مع مؤسسات يهودية في مجال جماعات التأييد أو كما يعرف بجماعات الضغط، لها دور كبير في التأثير على الرأي العام والسياسة في أمريكا. استعانت قطر بخدمات رحال حينما تم توظيف شقيقته تانيا كوكيل أجنبي نيابة عن السفارة القطرية في أمريكا براتب $15,000 شهري. كان هناك أساليب ضغط قامت بها تانيا لإقناع الحكومة الأمريكية في عدة ملفات أهمها حرب العراق رغم رفض عدة دول عربية مثل السعودية والإمارات وغيرها لهذه الحرب. وفي عام 2003 أقنع رحال الكونغرس في تقديم قرار يشكر الحكومة القطرية على دعمها للغزو الأمريكي والترحيب بحمد بن خليفة أمير قطر السابق. وفي عام 2010 رفعت شركة RJI دعوى قضائية ضد تانيا بسبب سرقتها ملفات سرية خاصة من الكونغرس، وأن لها صندوق بريدي في مكتب أخيها في الكونغرس، وأنه يمارس سلطته ونفوذه في دعم شقيقته وعملها، حيث أشارت لوس أنجلوس تايمز أن رحال هو بطل قطر في واشنطن. الجدير بالذكر أن مكتب تانيا رحال هو من يحاول تشويه صورة السعودية ويساعد ويترجم لبعض الصحفيين لمهاجمة السعودية. آخرها هذا الخبر المضحك الذي يقول أن تطبيق أبشر في السعودية يراقب حركة النساء ويقيدهن،
ويطالب شركتي أبل وجوجل بمنع تحميل التطبيق على المنصات الرقمية. طبعا لا يعلم من كان خلف هذا الهجوم أن هذه الخدمة هي لتسهيل وتيسير تقديم الخدمات التي توفرها وزارة الداخلية للمواطنين والمقيمين في السعودية، ولا توجد في بعض الدول المتقدمة. من كان خلف هذا الهجوم هو السيناتور الديمقراطي رون وايدن، صديق نيك رحال في الكونغرس، والذي أدين مع رحال في أكبر عملية فساد في تاريخ الكونغرس. وبالمناسبة يقف رحال ووايدن خلف أغلب الحروب الإعلامية على السعودية، لذا سوف نعود للحديث عنهما في الحلقات القادمة. أما الآن نبقى مع عبد الرحمن العمودي، فقد اكتشفت المخابرات الأمريكية عام 94 أن العمودي له علاقة مباشرة ببن لادن منذ عام 90 ميلادي، ولكنه اعتذر وقال أن ذلك في الماضي ليقترح عليهم بالعمل بلا مقابل من أجل خدمة أمريكا وخدمة وزارة الدفاع على حد قوله حتى عام 1998. وبالفعل نجح في خداعهم واقترب من الجيش الأمريكي وتغلغل بينهم وأقنعهم بإنشاء برنامج لجنود المسلمين يعرف بإسنا، يتبع للبنتاغون ويرأسه الزعيم الروحي للأخوان المسلمين يوسف القرضاوي، وكان يدرس معه سامي العريان الموجود الآن في قطر وطه العلوني المتهمان بتفجيرات 11 سبتمبر. سامي العريان يحاضر الآن في جامعة جورج تاون بقطر بعد أن انتهت محكوميته والتي كانت 6 سنوات وسحب الجنسية منه لتورطه في دعم الإرهابيين. تم ترحيله أولا إلى تركيا ومن ثم إلى الدوحة. العمودي كان مدير لجمعية بوسطن الخيرية التي أدينت بدعم الإرهاب والتي أسسها الدكتور وليد فتيحي، وشريك كل من يوسف القرضاوي ورجل الأعمال المعروف ياسين قاضي الذي يعيش في تركيا الآن، والداعية طارق السويدان، وموسى أبو مرزوق نائب رئيس المكتب السياسي لحماس. أسسوا شركة تسمى BMI في أمريكا والتي أدينت بدعمها للإرهاب وتم إغلاقها وتجميد رؤوس أموال الأعضاء. أيضا كان يعمل نائبا رئيس التجمع الإسلامي والذي كان يرأسه محمد الأحمري والذي حصل على الجنسية القطرية مؤخرا. وأيضا كان العمودي عضو في منظمة كير في واشنطن الذي يرأسها ناهد عوض والذي يظهر حاليا من تركيا وقطر ليهاجم السعودية. الجدير بالذكر أن منظمة كير كانت داعمة بشكل كبير لعضو الكونغرس الأمريكي الصومالية الأصل إلهان عمر، وتم عمل تكريم لها قبل أيام في المنظمة. أما في عام 2011 كان هناك تحرك مريب من فريق الرئيس الأمريكي السابق باراك أوباما للإفراج عن العمودي أو تخفيف العقوبة عنه، والتي كانت بعد زيارة الأمير القطري السابق إلى واشنطن، ولكن لم يتم الإفراج عنه حتى الآن. أخيرا لابد أن نذكر معلومة مهمة جدا، ألا وهي علاقة حمد بن خليفة وحمد بن جاسم بمحاولة اغتيال الملك عبد الله، فهي أن التسجيل المسرب والذي كان بين أمير قطر السابق والقذافي يعود إلى عام 2003، أي قبل محاولة الاغتيال. فالتسجيل كان هدفه اغتيال الملك عبد الله رحمه الله ثم تقسيم السعودية. نلتقي بكم في حلقة قادمة بإذن الله، نراكم على خير، إلى اللقاء. تشجيع الحركات الداخلية يعني بهدوء، لأن بعد احنا من مصلحتنا أن دعم هذه الحركات بهدوء، لأن هي قضية وقت. وأنا مثل ما قلت لك أنا أقول أن إذا الله أعطانا عمر 12 سنة أشك كبير أنك تشوف الأسرة السعودية. مستحيل في قضاء في المنطقة الشرقية، في قضاء في جيزان، في عسير، في حائل اللي سلبت السلطة منهم، في الحجاز. إن شاء الله يعني تستمر.